انتهى يعني ما في حاجة. أول يوم عدى سلس، تاني يوم عدى سلس، تالت يوم حلمت براجل بيقول لها كلام ما مفهوم، وفجأة صيحت وجاها الجاسوم، لكن هي متعودة فبدت تقرأ القرآن، لكن ده ما الجاسوم، وهي بتقرأ القرآن ما في حاجة بتحصل ولسه ما قادرة تتكلم، لحد ما بدت تسمع صوت الراجل في أذانها وبغني في كلام ما مفهوم. هنا حست بالخوف والموضوع استمر لحد صلاة الصبح. أول ما الأذان أذن الحاجات دي فجرت لأمها وقعدت تبكي. تاني يوم أمها نومتها معاها، وبرضه زي الساعة 12 الباب اتفتح وجا راجل داخل بتحكي وبتقول إنه طويل طول ما طبيعي، جا ماشي لحد ما طلع في الحيطة اللي وراها وبدأ يغني لها في نفس الكلام في أذانها تاني، وبرضه لحد صلاة الصبح ما قدرت تقول حاجة. وبعدها بقت بتكوري، و5 أيام ورا بعض البيت كله بيقرأ لها قرآن والموضوع بيتكرر بنفس تفاصيله، لحد ما أمها قالت لها دي يا عين يا في زول عامل لك عمل. بكلام أمها اتذكرت الورقة اللي عملتها، فحكت لأمها. أمها قالت لها أجري جيب الورقة. جابوا الورقة وحرقوها، وأمها أكدت لها إنه ده سحر، تعامل بالسحر من الكبائر، ومن هنا قررت إنها توقف. بتواصل وبتقول يا ريت لو بعد حرقنا الورقة الموضوع انتهى على كده. بقيت بحلم أحلام غريبة، بحلم براجل بيرسم نجمة سليمان وبيطبح له كلب، مثلا بحلم بإنه إبليس جانا في البيت، بحلم بمواقف ما حصلت للناس وبتحصل، بحلم بحاجات لسه عليها زمن وبلقاها اتحققت، ولو في زول يتكلم ورا ظهري أو في زول قال فيني كلام أو في زول قال في ناس بيتنا كلام بكون عارفة، وحاجات غريبة كتير. والموضوع بقى ماشي معاي كل ما تعدي زمن كل ما يكبر، لحد ما في يوم أنا نايمة حلمت بزول جاني وقال لي أنا فلان الفلاني وأعوذ بالله أنا جن مسلم.